مشكلة خطيرة بزاف، ولا ما انتبهتلهاش تقعد مبلوكيت لك titre de séjour تاعك. تبعني مليح. وهاد المشكلة تخص المئات والالاف تاع الناس، بصح الناس ما على بالهمش. واحد الانسان عنده titre de séjour تاع 10 سنين، carte de résident، حط ال demande تاع ال renouvellement باش يعاود يجددها، وقاعد يقارع يقارع، يستنى يستنى، attestation مور خوتها، attestation مور خوتها، وهو مبلوكي. Bon، على بالنا بلي les préfectures راهم يبطو بزاف، بصح ماشي لهاد الدرجه. هذا renouvellement تاع 10، ماشي قال première demande. قلت انا السيد خونا عنده مشكل، يا عنده مشكل le TAJ، ما يفاساش le TAJ، عنده une mention في le TAJ، ولا عندها مشكلة مع العداله، ولا كانت عنده كاش amende ولا حاجة ما خلصهاش، ولا الدولة تساله. Bref، il s'est avéré باللي كانت عندها une amende. على جال une amende procès ما خلصهاش، ال carte de résident تاعه واجده، بصح ما بغاوش يمدوها له. كان يا ما كان في قديم الزمان، كانت الامور y a pas de problème وكل شيء يمشي. دروك كل شيء راهم يطالعوا عليه وفيريفو فيه، les faux papiers، les faux documents، المشاكل، عندك amende ما خلصتهاش، ماذا بيك تصفي الدوله. كنت تسالك l'URSSAF parce que عندك une entreprise ولا entreprise، تكون عندك les amendes ما خلصتهمش، تكون عندك يسالوك les impôts، مانيش عارف انا، تقعد مبلوكي وانت تستنى وما على بالكش. Donc ماذا بكم يا جماعه، ما تخلوهمش ونيقي الزوج، خلص les amendes تاوعك، ريقل اموراتك مع الدولة باش ما تدخلش في حيص بيص. كاع تريقلوا باذن الله. السلام عليكم.